السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، مرحبا. كأس إفريقيا في المغرب مزيان، انضموا المغرب كأس إفريقيا مزيان، ولكن بعد التنبيهات من عندي أنا. شوف، أول شيء وزارة الأوقاف تهيأ فعوض ما دير الخطبة الموحدة وتسديد تهديد التبليغ، دي واحد الخطة موازية، حيت غتجي جماهير كثيرة. استفدنا الاقتصاد من السياحة، استفدنا حتى هي تستغل الفرصة باش بشي طريقات في تنسيق مع الوزارة ديال الرياضة وكذا، الدعوة إلى الله. نتوما عباد الله، ما خصناش هاد الميتشان يأثرونا على وليداتنا اللي كيقراو، وما تعطيوش الولاد ال portable، وحنا على صلاتنا وعلى ديننا وعلى عادنا وعلى ونديرو الصداع مع المرأة ومع الدراري، وخصنا تينتي القناة ولا البنت في الدار نشريو، واخا ما عندنا فلوس نسلفوه، والله خصنا نمشيو نجلسو القهوة مع اللي يسوى ما يسوى، ولا الاختلاط، ولا تفوت دوزنا الوقت ما نصليوش حيت كاين الماتش. شحال الماتش داز؟ شحال من ماتش؟ ماذا بعد إلى أخذ المغرب كأس إفريقيا؟ المغرب سيدي تلقح الشعوب، تعارف، تواصل، تبادل المنافعية، ولكن على حساب ديننا وعلى حساب المواعظ ديالنا وعلى حساب الأخلاق ديالنا وعلى حساب الأجيال ديالنا وعلى حساب المستقبل ديالنا، على حساب الهمة ديالنا وعلى حساب، لا فهمتوني؟ دوقوني اليوم الجمعة كما كدوقوا السكس. يلا تحية لكم، شكرا الله لكم، اللهم يسر.